السلام عليكم خوتي. كاين 4 خرفان، كاين هذا ولي حداه ولي حداه وهذا الكبير هنا، وكاين هذه خروفه وهي تانيك خروفه. سما كاين 4 خرفان وزوج خروفات، هذو هما هي اللي بغاهم يعيط. والسلام عليكم. هاي السلعة، السلعة خاصها غير دوا خوتي، فيها غير الحكة وسارحه وتاع ربيع. والسلام عليكم.